بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم إن شاء الله غنحاول نصح معكم تمرين واحد ديال الامتحان الوطني الدورة العادية 2014 اللي كيخص الفقرة ديال الهندسة الفضائية. كيف ما لاحظتوا هنا عندنا المعطيات، عندنا 3 نقاط A B C، وعندنا مجموعة النقاط اللي كتحقق لنا ديك المعادلة x أس 2 زائد y أس 2 زائد z أس 2 ناقص 4x ناقص 5 يساوي 0. السؤال الأول: بين أن أ بي متجهة أ سي تساوي جوج إي ناقص جي ناقص جوج ك. دونك هاد الفقرة، هاد السؤال كيخص الدرس ديال الجداء المتجهي. إذا بالنسبة للجداء المتجهي، أول حاجة غنحدو لدينا، نحاول نحدو أ بي ثم أ سي، إحداثيات ديال المتجهات. دونك إحداثيات المتجهة كنديرو إكس بي ناقص إكس أ. إكس بي ناقص واحد ناقص صفر هي ناقص واحد، إكغيك بي ناقص إكغيك أ تلاتة ناقص تلاتة هي صفر، إكس أو زد بي ناقص زد أ اللي هي صفر ناقص واحد عطينا ناقص واحد. بالنسبة لأ سي، إكس سي ناقص إكس أ زيرو، خمسة ناقص تلاتة جوج، صفر ناقص واحد هي ناقص واحد. إذن بالنسبة لأ بي متجه أ سي يساوي، كناخدو المحددة الأولى كناخدو فيها إكس. دونك إلا بغينا نحسبو المحددة أو الأفصول ديال هاد المتجهة أ بي متجهة أ سي اللي كنضرب في المتجهة إي، إذا إلا بغينا إكس ديالها كنحيدو إكس ديال أ بي و إكس ديال أ سي، دونك غناخدو إكغيك مع زد. إذا إلا بغينا نحسبو إكس هنا، هذا غيمثل لنا إكس ديال المتجهة، غناخد الأرتوب مع الأنسوب في المتجهة الأولى. دونك صفر ناقص واحد وجوج ناقص واحد. في حساب متجهي كنديرو زائد من بعد ناقص، كنحسبو المحددة الثانية اللي كتخص جي. جي بغينا نحسبو كذلك إكغيك، كنحيدو هاد القيم ديال إكغيك بين أ بي و أ سي. إذا غيبقى عندنا ناقص واحد مع صفر وناقص واحد ناقص واحد، نرجعو تاني زائد ناقص زائد ناقص زائد، نرجعو زائد وغنحسبو الإحداثيات ديال ك. إذا لا بغينا إحداثيات أو القيمة المضروبة في ك اللي هي الأنسوب، غنحيدو الأنسوب ديال المتجه، تما يبقى عندنا الأفصول اللي هو ناقص واحد صفر، بالنسبة لأ سي صفر جوج. ونحسبو هاد المحددات. المحددة راه ساهلة كيفاش كتحسبوها. جداء هاد العددين هادو صفر في ناقص واحد اللي هي صفر، عندنا ناقص ديال العلاقة وكنديرو ناقص واحد في جوج، هادشي إي. ناقص واحد في ناقص واحد هي واحد، ناقص صفر في ناقص واحد هي صفر جي، زائد ناقص واحد في جوج اللي هي ناقص جوج ناقص صفر في صفر اللي هي صفر ك. إذا تساوي، تبقى عندنا هنايا ناقص جوج في ناقص هي زائد، إذا جوج إي ناقص واحد ك جي اللي هي ناقص جي، ناقص جوج ناقص صفر هي ناقص جوج ك. إذا أ بي متجه أ سي تساوي جوج إي ناقص جي ناقص جوج ك. دونك في نفس السؤال ثم نستنتج أن النقاط أ و بي و سي غير مستقيمية. دونك بالنسبة لنا باش نقول بأن أ و بي و سي مستقيمية، هذا يعني أن أ بي متجه أ سي يساوي متجهة منعدمة. يعني إلا حسبت أ بي متجهة أ سي ولقيت متجهة منعدمة، نقول بأن النقاط مستقيمة. إلا لقيت تخالف المتجهة المنعدمة غنقول بأن النقاط غير مستقيمة. إذن بالنسبة للجواب، بما أن أ بي متجه أ سي تخالف المتجهة المنعدمة، فإن أ و بي و سي نقاط غير مستقيمية. دونك ندوزو السؤال باء. السؤال باء كيقولنا نبين أن دونك عندنا جوج إكس ناقص إكغيك ناقص جوج زد، جوج إكس ناقص إكغيك ناقص جوج زد زائد خمسة يساوي صفر.
هي معادلة ديكارتية ديال أ بي سي. دونك بين أن المعادلة الديكارتية ديال أ بي سي هي هادي. دونك مادام هاد النقاط هما اللي كيشكلوا لنا أ بي سي، هاد النقاط اللي حسبنا هنايا، بمعنى أن أ بي متجهة أ سي، المتجهة اللي حصلنا عليها اللي هي هادي غتكون عمودية في نفس الوقت على أ بي وعمودية في نفس الوقت على أ سي. إذا غنديرو لدينا أ بي متجهة أ سي غتكون منضمية على أ بي سي. علاش؟ لأنها في نفس الوقت عمودية على أ بي وعمودية على أ سي. إذا عمودية على المستوى، وبالتالي مادام عمودية على المستوى فهي منضمية. إذا مادام عرفنا المتجهة المنضمية غناخدو ام اكس إيكغيك زد إلا كانت كتنتمي ل أ بي سي كيعطينا أن دونك أ بي سي كيمر من 3 نقط. ناخدو النقطة اللي عجبنا، دونك ناخدو أ ام سلمي. إذا أ ام مادام أ و ام بجوج غيكونو في المستوى كيعني أن أ ام كذلك عمودي على هاد المتجه، وبالتالي السلمي ديالو غيعطينا صفر. إذا متجه أ سي كيساوي صفر. هادي متجهة عندنا الإحداثيات ديالها حسبناهم في الأول، ونحسبو ديال أ ام يكافئ بالنسبة ل أ ام عندها إكس ام اللي هي إكس ناقص إكس أ صفر، إيكغيك ام اللي هي إيكغيك ناقص إيكغيك أ اللي هي 3، زد ام اللي هي زد ناقص 1. سلمي أ بي متجه أ سي هي هادي جوج ناقص 1 ناقص جوج يساوي صفر يكافئ. إذا غتبقى عندنا جوج إكس ناقص إيكغيك ناقص 1 في ناقص 3 هي زائد 3 ناقص جوج زد ناقص في ناقص زائد جوج يساوي صفر. وبالتالي المعادلة الديكارتية ديال أ بي سي هي جوج إكس ناقص إيكغيك ناقص جوج زد زائد 5 يساوي صفر. دونك المعادلة اللي عطينا في السؤال. إذا هذا فيما يخص السؤال الأول ألف و باء. ندوزو السؤال رقم جوج. بالنسبة للسؤال الثاني بين أن مركز الفلكة اس، مركز الفلكة اللي عطينا اس المركز ديالها هو أوميغا وشعاعها 3. دونك جوج ألف لدينا اس إكس أس 2 زائد إيكغيك أس 2 زائد زد أس 2. نحاول نعمل هنا بناقص جوج، غتبقى عندنا جوج إكس ناقص 5 يساوي صفر. إذا مركز ديال الفلكة هما هاد القيم، لأن قلنا نحاول نكتبو على شكل ناقص جوج أ إكس ناقص جوج بي إيكغيك ناقص جوج سي زد الخاصية عندكم في الدرس. إذا غناخدو أوميغا هما هاد القيم اللي كيبقاو من بعد ما كنعملو بناقص جوج. إكس عندنا هو جوج، إلا ما كانش عندي إيكغيك هنا صفر، نفس الشيء ما كايناش زد إذا صفر. والشعاع ديال الفلكة اش كيساوي؟ كيساوي دونك هنا ممكن نكتبو أ اللي عندنا في خاصية كيساوي جوج، بي يساوي صفر، سي يساوي صفر، والدي هو العدد اللي عندي هنا اللي هو ناقص 5. إذا أوميغا جوج صفر صفر هما هادو. دي كنحسبو أ أس 2 زائد بي أس 2 زائد سي أس 2 ناقص دي يساوي الجذر أ أس 2 عطينا هي 4 هنا رفع أس 2 صفر أس 2 صفر أس 2 ناقص دي. إذا ناقص في ناقص 5 هي زائد 5. إذا يساوي جذر 9 اللي كيساوي 3. إذا بينا أن مركز في الكأس هو جوج صفر صفر والشعاع دياله هو 3. باء بين أن المستوى أ بي سي مماس ل اس. السؤال باء لنبين أن أ بي سي مماس للفلكة اس. دونك باش نبينو أنه مماس يعني نحددو الوضع النسبي ديال الفلكة مع المستوى، يكفي نحسبو مسافة النقطة أوميغا اللي هي مركز الفلكة يعني المستوى أ بي سي. مسافة نقطة على المستوى العلاقة يعني معروف كيفاش نحسبوها.
دونك لدينا غنحسبو مسافة النقطة أوميغا على المستوى ABC كتساوي دونك الجذر ديال المتجهة المنظمية اللي غنجيبو من المعادلة الديكارتية ديال المستوى. عندنا المعادلة الديكارتية هي جوج إكس ناقص إكغيك ناقص جوج زد، يعني جوج أس اثنان زائد ناقص واحد أس اثنان زائد ناقص جوج أس اثنان. هذه المتجهة المنظمية ديال المستوى. بالنسبة للبسط كناخدو القيمة المطلقة، كنمشيو للمعادلة الديكارتية ديال المستوى وناخدو إكس إكغيك زد نعوضهم بإكس ديال أوميغا إكغيك أوميغا زد أوميغا. إذا عطينا جوج في إكس أوميغا اللي هو جوج ناقص إكغيك أوميغا اللي هي صفر ناقص جوج زد أوميغا اللي هو صفر زائد خمسة. هادشي راه كاين عندنا في المعادلة الديكارتية ديال المستوى تساوي. إذا غتبقى عندنا هنا جوج هي ربعة زائد خمسة، هنا عطينا قيمة مطلقة ديال تسعود على جذر تسعود. إذا تساوي تسعود على ثلاثة يساوي ثلاثة. إذا بما أن مسافة النقطة أوميغا على المستوى ABC تساوي شعاع الفلكة، فإن ABC مماس ل S في نقطة H، ويكون مماس في واحد النقطة H. إذا باش نقولو مماس خاص يكون الشعاع يساوي المسافة. إلا لقيت الشعاع كيساوي المسافة راه مماس. لقيت الشعاع كبر من المسافة أو المسافة أصغر من الشعاع كنقول بأن التقاطع كيكون وفق دائرة. لقينا بأن المسافة كبر من الشعاع، إذا كنقول بأن المستوى لا يقطع الفلكة. سؤال جيم حدد اش، يعني هاد نقطة التماس نحاول نحدوها. جيم دونك تحديد اش. دونك ملي كنقولو ا بي سي مماس ل اس في النقطة اش، كاين ان المستقيم اوميغا اش كيكون عمودي على المستوى ا بي سي، كيعني ان المتجهة اوميغا اش تكون مستقيمية مع المتجهة ان، مع ان هي المنظمية ديال المتجهة اللي هي ديال المستوى اللي عندها جوج ناقص واحد ناقص جوج، منظمية على ا بي سي. إذا هاد العلاقة اش غدير؟ تكافئ، غيولي عندنا تمثيل بارامتري فيه اكس اش إكغيك اش زد اش يساوي إحداثية أوميغا، لأن غتكون إكس اش ناقص إكس أوميغا غندوزو إكس أوميغا لهاد الطرف. إذا غيبقى عندنا هما جوج وعندنا صفر صفر. هنا غناخدو إحداثية المتجهة المنظمية ونضربهم في ك، زائد جوج ك ناقص ك ناقص جوج ك. إذا هاد النقطة اش هي شناهي؟ هي نقطة تقاطع هاد المستقيم أوميغا اش مع المستوى. إلا كانت نقطة تقاطع كاين أنها تنتمي إلى المستوى. إذا غنقولو بأن اش نقطة من المستوى، ولدينا اش تنتمي إلى ا بي سي. دونك إلا كانت اش تنتمي إلى ا بي سي، إذا نرجعو للمعادلة الديكارتية ديال ا بي سي. ا بي سي دونك المعادلة الديكارتية ديال جوج إكس ناقص إكغيك ناقص جوج زد زائد خمسة يساوي صفر. كيعني أن اش تحقق المعادلة. إذا غنديرو جوج إكس اش ناقص إكغيك اش ناقص جوج زد اش زائد خمسة يساوي صفر. يكافئ. نعوضو إكس اش إكغيك اش و زد اش بالقيمة ديالهم بدالة كفاءة تمثيل البارامتر. إذا غتولي عندنا جوج عامل جوج زائد جوج ك هي ربعة زائد ربعة ك ناقص إكغيك اش ناقص ناقص هي زائد يعني زائد ك ناقص جوج زد اش ناقص جوج في ناقص جوج هي زائد زائد ربعة ك زائد خمسة يساوي صفر. يكافئ شحال عندنا من ك؟ تسعود ك تساوي دونك ربعة زائد خمسة هي تسعود، ندوزو للطرف الآخر تساوي ناقص تسعود. إذا ك يساوي ناقص واحد، ومنه إحداثية اش باش نلقى اش غنرجع هنا ونعوض ك بالقيمة ديالها. جوج ك
كاش شحال عنده ناقص واحد، إذا تولي عندنا جوج ناقص جوج يساوي صفر، ناقص ك ناقص في ناقص هي زائدة، تولي عندنا واحد، ناقص جوج كناقص في ناقص هي زائدة، إذا جوج في واحد اللي هي جوج، أي أن اش عندها صفر واحد جوج. كيف ما شفتوا فهو التمرين ديال الهندسة الفضائية كيكونوا تمارين نسبيا سهلة، يعني 3 نقاط ديال ما خصهاش تضيع بالنسبة للامتحان الوطني. يعني خصني نكون ضابط الخاصيات ديال الجداء المتجهي والجداء السلمي. إلى اللقاء في تمرين آخر مع الهندسة الفضائية أو درس آخر، يعني نحاول نستمر في هذه السلسلة ديال تصحيح الامتحانات الوطنية. وشكرا.